أهل المعالى كلني يحط برهان، يا أهل الطيور صايدات شطيرة اللي تغنى طول صيفه بالألحان، في كل مجلس مادح فيه طيرة. حان الوعد يا سامعين صوتنا حان، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة. هذا كلام اللي شهد عيان، يوم الحباري في الأدار مستديرة، نطرب ونطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة. هذا هو الأزم في الجهاز ابن دبلان، وارخى عليه وفك منه جريرة، وارخى عليه وفك منه جريرة. يوم ارتمح من كثر راعيه سلطان، كانه يقول الجول ما راح يديره، إلين عدل ثم ساوى ولا كان إلا تواني لين لاحق مطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون البصيرة. يا أهل المعالى كلني يحط برهان، يا أهل الطيور صايدات شطيرة اللي تغنى طول صيفه بالألحان، في كل مجلس مادح فيه طيرة. حان الوعد يا سامعين صوتنا حان، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة. هذا كلام اللي شهد عيان، يوم الحباري في الأدار مستديرة، نطرب ونطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة. هذا هو الأزم في الجهاز ابن دبلان، وارخى عليه وفك منه جريرة، وارخى عليه وفك منه جريرة. يوم ارتمح من كثر راعيه سلطان، كانه يقول الجول ما راح يديره، إلين عدل ثم ساوى ولا كان إلا تواني لين لاحق مطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون البصيرة. يا أهل المعالى كلني يحط برهان، يا أهل الطيور صايدات شطيرة اللي تغنى طول صيفه بالألحان، في كل مجلس مادح فيه طيرة. حان الوعد يا سامعين صوتنا حان، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة. هذا كلام اللي شهد عيان، يوم الحباري في الأدار مستديرة، نطرب ونطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة. هذا هو الأزم في الجهاز ابن دبلان، وارخى عليه وفك منه جريرة، وارخى عليه وفك منه جريرة. يوم ارتمح من كثر راعيه سلطان، كانه يقول الجول ما راح يديره، إلين عدل ثم ساوى ولا كان إلا تواني لين لاحق مطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون البصيرة. يا أهل المعالى كلني يحط برهان، يا أهل الطيور صايدات شطيرة اللي تغنى طول صيفه بالألحان، في كل مجلس مادح فيه طيرة. حان الوعد يا سامعين صوتنا حان، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة، اليوم لا تأخر معانا ذخيرة. هذا كلام اللي شهد عيان، يوم الحباري في الأدار مستديرة، نطرب ونطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة. هذا هو الأزم في الجهاز ابن دبلان، وارخى عليه وفك منه جريرة، وارخى عليه وفك منه جريرة. يوم ارتمح من كثر راعيه سلطان، كانه يقول الجول ما راح يديره، إلين عدل ثم ساوى ولا كان إلا تواني لين لاحق مطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون البصيرة. يا أهل المعالي